خوتي السلام عليكم، حبابي ديما، عشراني، صحابي، الناس ديال الفيسبوك واحد واحد. تحية خاصة للمغاربة من طنجه للقويره، وعاش محمد السادس احسن ملك في العالم. القضية وما فيها هو السي عبد الله الداودي كان في واحد القناة الكترونية اللي هي شوف تيفي، قناة ديال الحقيقه، ما كنأيدوها، قناة مزيانه كتبين الحقيقه. صراحة انا مع الحقيقه، انا كنهضر غير على الحقيقة وعلى هذه الحقيقه. من هذا المنبر كنقول السي عبد الله الداودي، لانه قال في شوف تيفي بانني انا كنعاير ليه امو، وانا خويا عبد الله الداودي انا ما قدرتش نعاير لك امك، لان امك هي امي واختك هي اختي ومرتك هي اختي. انا ما قدرتش نقول شي حاجة بحال هادشي، لان انا واحد الانسان ود الناس. انا ما عنديش امي وما عنديش با، ما يمكنش لي نعاير الناس الموات ولا بوات ديال عباد الله ديال ناس اخرين. واخا قلت يا خويا عبد الله جيتي للشيخ زايد وشتي المراة ديالي كاينه، الله يحفظك، جيتي كبرتي بينا وجيتي عندي حتى للدار، انا كنت مريض وجيتي عندي ود الناس. ولكن اللي ود الناس ما كيبغيش يتكرفس على بنات الناس ويوصي شي وحدين ويديروا الفوتوشوب اللي راه الكرامة ديالي هذيك. انا ما كنبغيش الكرامة ديالي تقاس، انا داكشي اش كيطلع ليا الدم، ما كنبغيش الكرامة ديالي تقاس، وانت واحد منهم، لانك انت واحد انسان عزيز عليا بصح. ولكن هذوك الناس اللي معاك راه بلا بيك انت ما يديروا حتى شي حاجة، انا عارف هذه القضية دي. انت حلفتي وقلتي في القران، وحلفتي وقلتي في القران وما نعرف وشوف الله اعلم. انا ما كنظن، انا ماشي كنقول لك انت درتي، انا عارفك انت ما ديرش، ولكن هذوك اللي معاك هما اللي دايرين هادشي هذا. انا ما نبغيش هادشي اخويا عبد الله. من هادشي كامل انا راه بزاف ديال الناس اللي هما من الاقارب ديالك والاهل، ومني منهم عز الدين مويحه كبير ديال بوسطن، موس ماهر، عزيز بوفلجه، خالد الطلياني، بزاف ديال الناس قالوا لي ودي عبد الله ما ديرش مع المشاكل، وانا راه ما كنديرش معاك المشاكل اخويا عبد الله، انا ما عمري ما درت معاك المشكل. المشكل اللي درتيه انت راسك مع دوك الناس اللي معاك. اما انا بالنسبة ليا انا غير تقول لي في التليفون خويا عادل راه اللي كاين وها اللي كاين عادي، انا راه انسان مربي، انا ما يمكنش لي يقول لي عادل باش نعرف بان انت ما داير والو، انت باغي تكون ال top ديال العالم، راه ما يمكنش اخويا عبد الله. راه حنا في المغرب كاين بزاف ديال الفنانين، كل واحد عنده الفن ديالو وكل واحد عنده ال style ديالو. انا ال style ديالي ماشي هو ديالك، انا ما يمكنش لي نتعاند انا وياك في الستيلات، انت هناك بوحدو وانا هنايا بوحدو. حنا واحد الناس الجمهور محتاج لينا، انا وانت والصنهاجي والداوديه والساتي وبزاف ديال الفنانين في المغرب راه محتاج ليهم هاد الشعب هذا. يعني حنا خصنا نكونوا متحدين، اما باش كنت انت ضدي وانا ضدك راه ما توصل لا انت ولا انا. هادشي كامل شكون اللي يديرو؟ l'entourage اللي داير بيك. انا l'entourage اللي داير بيا ما داير بيا، انا غير انا ومرتي، ما كندير مرتي ال manager ديالي وانا خدام على راسي، راه حتى واحد ما كيدير ليا شي حاجة. باش تكون في العلم ديال هاد الناس كاملين، خليني نحترمك اخويا عبد الله وخليك كبير كما كنتي كبير. هادشي اللي كنديرو لا انا ولا انت راه غيدير تبريج، راه ما غيقبلو حتى شي واحد، رغم انك ماشي غنقول لك انت، رغم انك داك l'entourage دار بك مس ليا الكرامة ديالي، ولكن انا المراة ديالي كتقول لي شوف الله يسامح عبد الله ما يديرهاش، هي قالت بان عبد الله ما يديرهاش. ولكن اخويا عبد الله نقول لك واحد الكلمة وثيق بيا، راني خوك. هذوك الناس اللي معاك قول لهم يديروا عقلهم، وقول لهم يتأدبوا شوية، وقول لهم يديروا شي حاجة اللي تليق لهم، ما يبقاوش غير يجروا في الخاويات. فهمتيني اخو عبد الله؟ المهم هادشي كامل الا كان شي حاجة راه كاين كيوف، كاين تليفون، غتقول لي اخويا عادل غنهضروا في التليفون ما عندناش مشكل. بغيتي توصل للمخزن انا معاك في المخزن، لان انا اللي عندي الحق وانا عارف راسي عندي الحق. وامك اللي انا كنعايرها، اللي قلتي لي انا عايرت امك، انا ما يمكنش لي نعاير امك، لان امك بحال امي واختك بحال اختي ومرتك بحال اختي. انا امك واحد النهار كنت خدام في رمضان وجات عندي هي وخواتاتك، وجاو عندي وتفرجوا فيا وشديت امك وبست لها راسها، لان انا ما عنديش امي. انا كنحترم اي انسان عنده امو، لان امو هي امي. ما يمكنش لي انا نعاير الام ديال شي حاجة، لان عايرت امك بحال عايرت امي. وإلا بغيت شي حاجة لولادك خايبة نبغيها لولادي، هذه هي الهضرة اللي كاينه. الا بغيتي ترجل وتكون راجل بصح، هو انك قيل عليك. دوك الناس اللي دايرين بك راه ما غاديين يفيدوك حتى شي حاجه. هذا هو الكلام الحقيقي، وانا كنهضر معك من القلب، كنهضر مع انسان. الا بغيتي تفهم هو هذاك، ما بغيتيش تفهم حياتك هادي وشغلك هذاك. وانا هذا الجمهور ديالي راه ما يفارقني مع حتى واحد، لان هذا الجمهور هذا انا كنموت عليه وهو كيموت عليا، لان عندي الجمهور، انا الجمهور ديالي هو الشعب، مول الشعب. عندي الجمهور ديال الفقراء، انا ما عنديش مع الجمهور ديال الاغنياء، الجمهور ديال الفقراء اللي كيحس بيا وكنحس به. كذلك انت خويا عبد الله راه خصك تتعامل كيف كنتي شحال هادي كنت كتعامل مع الفقراء، كنت كتعامل المساكين وكنتي مزيان. دابا راه الجمهور كامل ضدك، انا عارفو ضدك، وثيق بيا، انا كنقول لك الهضرة وراني متيقن من راسي بان كنقول لك هذا الجمهور راه ضدك، لانك انت ما بقيتيش داك عبد الله اللي كيعرفوا الناس، راك وليتي واحد اخر. خويا عبد الله، من هذا المنبر كنقول لك حاول تبدل، وبدل العقلية ديالك وبدل l'entourage ديالك، راك غادي في شي حاجة اللي ما عتليقش ليك. واسمح لي، انا كنهضر بكل شفافية وبكل واقع، وهذا هو الواقع. خوتي، سمحوا لي الا بسلت عليكم، رانا كنقولها شي حاجة اللي هي كاينه، وسمحوا لي بزاف، شكرا بزاف.